السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة نعيمة للخير، مرحبا بكم. تحية طيبة أينما كنتم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أحبتي الكرام، آه، فكرت في واحد القضية. كان سبق لي درت واحد الفيديو على هذا الآخر، ولكن إن شاء الله تعالى سأذكركم به جيدا، لأنه وصفة جيدة طبيعية 100% وفعالة 100%. ولكن خص الإنسان يدير يخدم ويطبق ويدير السبب والكمال على الله سبحانه وتعالى، لأن الإنسان يجب أن يأخذ بالأسباب. كنعرفوا بأن لا في البرد ولا في الصيف الإنسان كيتروح وسميتو كتأثر عليه مثلا هذا الصدر، القصبة الهوائية، أو هناك من يعاني من مرض الربو، الضيقة، وعنده ضيق في التنفس. والله العظيم أنا بلا ما نحلف، ما خصنيش نحلف، ولكن خرجت من اللسان ديالي، استغفر الله واتوب اليه. لكن لا، كان الحلف ديالي صدق، اني انا اعاني، كنت صغير اعاني من الضيقه، لان كاين العائله ديالي فيهم الضيقه، جدي الله يرحمه، وكاين عماتي، واحد عمتي الله يرحمها، مهم، وواحد عمتي الله يطول في عمرها ان شاء الله، يبارك لها في العمر وفي الصحه، ويبارك لجميع المسلمين، الله يشافي كل مريض. اذا هذه يعني جوج العناصر طبيعيه. عندنا البصل الاحمر وعندنا العسل الحر. العسل اما يكون عسل سيدر او عسل كاليبتوس او لا ديال الفوردا من الفلوريس. والحمد لله هنا عندنا في هذه المنطقه ديال الاندلس، المنطقه ديال قادس، الحمد لله كتمتاز بالطبيعه ديالها والاشجار ديالها وبالفواكه والخضار، والحمد لله. والازهار يعني عندهم عسل حره، يعني اش غنقول لكم 99%. يعني قليل هما اللي كيغش، ما كيغشوش هما. سبحان الله. والحمد لله حتى في المغرب ديالنا هناك عسل حر، عسل الجبال. كاين مناطق تبارك الله اللي كترعى فيها مثلا هذه النحل، وكي سميتو كيكون عسل حر، والحمد لله. اي منطقه عندها وهي يعني تتكون عندها ميزه خاصه. كنعرفوا بان البصل مذكور في القران، والعسل كذلك مذكور في القران وفي السنه، يعني علاجين مميزين، علاجين خاصان يعني بهذه امراض كيما الربو، وحتى يعني تصفيه حتى الكبد. البصل والعسل كيصفيو الكبد وكيحيدوه، يعني يجردوه من السموم. نعم احبتي، اش درت؟ انا خديت غير نص كيلو ديال البصله، خديت نص كيلو ديال البصله، ها هو الخليط راه موجود. خديت نص كيلو ديال البصله، ثم نص كيلو ديال العسل. هنا نص كيلو راه ماشي بحال حنا المغرب تنقولوا ايطرو، هنا كيقولوا كيلو، ما كيقولوش الليتر، يقولوا الكيلو. وانا بحال مثلا هذه فيها كيلو ونص، ولكن انا درت قرعه اخرى كانت عندي، كنت درت غير نصف كيلو، هذه فيها كيلو ونص. ده عسل حر، ده عسل ديال الكاليبتوس. ثم البصل الحمراء، يعني موجوده في اي بلاصه. خديت البصله نقيتها وغسلتها ودرتها في الطحانه. هنايا هذه النيت هي ديال الطحانه، وزدت عليه المهم ملي طحنتها عاد زدت عليها العسل. ومنين زدت عليها العسل، هانتوما شوفوا المعلقه الخشبه، شوفوا هانتوما طحنتها غير شويه، ماشي طا ولا هكا. كاين اللي كيحكها، لا بغيتي تحكيها منين منين ان شاء الله تعالى تمجيها بالعسل. غادي نغطيوها، ملي غادي نغطيوها في شي مكان يعني اللي ما فيهش الحراره، مكان جاف، يعني اللي فيه تكونش فيه الرطوبه، جاف، المهم شي بلاصه ما يكونش فيها الضوء. 3 ايام نغطيها بشي زيف نقي. غندير لها مثلا الغطيه ديالها، بسم الله، وغندير لها الغطيه ديالها مثلا هكذا ان شاء الله. وغادي ندير شي بلاصه ونغطيها بالسيف. هذه قرعه ديرها في قرعه الزجاج حسب لا ديال البديع. الميكا لا، وصيكم البلاستيك لا، الميكا لا. اللي عندها شي طاسه الميكا في الدار ولا هذا تحيدها، لان الميكا خايبه بزاف، وخا استعملناهم، ولكن الانسان ملي كيعرف الحاجه وكيتعلم ما خصوش يكرر يعني في
يدير الحاجه اللي فيها السموم. الحمد لله وسائل التواصل الاجتماعي، وعندنا ان شاء الله تعالى الحمد لله العلماء، وعندنا الاكفاء في هذه العلوم هذه تبارك الله، اللي كيعرفوا كل شيء وقراو على هذا الشيء، وكيوريونا الحاجه اللي تنفع والحاجه اللي كضر. ايوا وتبارك الله عليكم والله يحفظكم. العسل يعني العسل سبحانه وتعالى يعني عليكم بالشفاءين، العسل والقرآن، راك حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. البصل هذيك انقطاعها وفومها وبصلها وعدسها سبحان الله مذكورة في القرآن. كل شيء الحمد لله القرآن ديالنا فيه مزايا كثيرة تبارك الله، والخير والدستور ديالنا والسنة، والنبي صلى الله عليه وسلم ورانا كل شيء عليه الصلاة والسلام. خصنا نتبعوا هادشي ان شاء الله. ايوا وان شاء الله الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. كونوا على يقين لكل داء يعني دواء الى السآم، يعني الى الموت. اذا منين توصل ديك 3 ايام، منين تحيدوا هذيك 3 ايام نصفيوها، مني غادي نصفيوها غادي تولي بحال سيرو، بحال خرابي، غتولي بحال سيرو. وكل ليله كناخذ معلقه، من كنبغي ننعس ملعقه كبيره. ايوا من هنا يومين 2 ليلات ما شاء الله 2 ليلات كتحسوا لان القصبه دوك التقيبات ديال الصدر تفتحوا. ايوا هادشي اللي كان. وان شاء الله منين غادي ندوز ديك 3 ايام ونصفيو غادي نوريكم ان شاء الله تعالى. الى اللقاء، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة نعيما للخير، مساءكم سعيد. تحية طيبة أينما كنتم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين والآخرين، وسلم عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها. أحبتي الكرام، الفيديو الأول اللي درت لكم على البصل الأحمر، البصل الحمراء مع العسل الحر، يعني راه وريتكم هذا الاخر طريقه، وخليناه فاش قلت لكم خليوه 3 ايام. غطوه بزيف ابيض ملي كنحكوا البصله، اولا كنطحنوها شويه ونخلطوها مع العسل، كيلو مع كيلو ولا نص كيلو البصله مع نص كيلو ديال العسل، لان هنا في اوروبا كيقولوا كيلو ماشي لتر بحال حنا في المغرب نقولوا بالليتر. اذا منين مزجنا العناصر وغطيناها، وطبعا كتقرا شويه الفاتحه 3 مرات ولا 7 مرات، وآية الكرسي ثم المعوذتين وآية الشفاء، بنية الشفاء. كتغطيها، كديرها في شي بلاصة تكون سك يعني سيش، تكون واحد البلاصة فريكا ماشي الثلاجة، يعني غير بلاصة يعني ما توصلهاش الضوء والشمس. تغطيها بشي زيف منديل نقي. ايوا صافي تخليها ديك 3 ايام اولا 5 ايام. اذا ملي كنجبدوها دابا جبدتها انا، يعني درتها تقطر في الصباح 6 قطرات، يعني درت الكولادور هاج عطات. ها هو يعني عصير البصل والعسل، ها هو. دابا غنديرها في قرعه ديال الزاج، غنديرها في قرعه ديال الزاج. بسم الله. سبحان الله، انت عطاتني سبحان الله. شتو احبتي، هانتوما شتو، هانتوما هانت هو يعني عصير البصل والعسل. هاي شتيها، شوفوا مزيان، هذا ولا بحال السيرو خرابي، سيرو ولا بحال السيرو، سمعتوني؟ اذا هاد السيرو هذا ملي كنعسو كنشربو
كنبغيو نعسو نشربو ملعقه. ولكن الانسان اللي غيتبعو ما يشربش شي دواء اخر ولا هذا، يتبعو واحد مده طويله، شهر شهرين، يعني مزيان طبيعي. البسطه الحمراء والعسل، يعني الضيقه. انا كيشهد الله سبحانه وتعالى بلا ما نحلف لكم، كانت عندي الضيقه سنين. لابيلانس جايباني ولابيلانس داياني، دايما بلوكسيجين. هذا هو الدواء. منين مشيت عند نيومولوجو، يعني اخر مره، هذه تقريبا عندكم هذه 6 سنوات ولا 7 سنوات، مشيت عند نيومولوجو. يعني فاش دار لي ديك لاباري اللي كتصوت، الحمد لله نفخت مزيان في ديك لاباري. قال لي مزيان، يعني جاك تخيطمو مزيان. قلت واش من تخيطمو، واخا تندير تخيطمو، هاد التخيطمو اللي درت. ايوا الاطباء قال لي جيبي ديال العسل اللي عملتي. منين دار العسل داروا له التحاليل، لقاو قال لي مزيان زعما. يعني تجمعوا الاطباء، قال لك بان يعني مزيانه هاد الوصفه. قلت لهم سي، قلت لهم لان احنا العسل عندنا مذكور في القران، والبصل كذلك. والله العظيم كنشرح لهم هاد المسائل هادي، بلي عرفت قريت داكشي مزيان. عاد مشيت قلتها لدوك الاطباء اللي تجمعوا، داروا واحد لا غونيون. هاد السيده كانت عندي ازمه كرونيكا، يعني سي مرضي كرونيك. يعني صافي تيتسدوا لي التقابي ديالي، ما كنقدرش نتنفس. كنتنفس غير من الفم ديالي، وكخصني في البالكو، وكنعس شي مرات في البالكو. راه والله العظيم يعني مدار الروبو، يعني التنفس راه صعيب. اللي ما عندوش التنفس يعني ضيق في التنفس صعيب. والانسان اللي كيضربوا البرد هذا، يعني الا ما عاش كيولي ضيقه، يعني ازمه، مرض الروبو. هذا هو الدواء ديالو احبتي، هذا هو الدواء اللي درت انا. وعاد انا ما كنتبعوش والله، والحمد لله. والله الحمد لله. النهار الاول الثاني الثالث ولاو كيخرجوا لي دوك السلوكه. هادي ماشي زعما عاودي شي حد وقع لها شي، انا وقع لي انا هادشي. والسيده اللي عطاتني هاد الوصفه الله يكرمها ويجازيها بخير، الله يدالو على الخير كفاعله. وهذا احبتي بحال وليداتي، الا كانت قاصحه جاتهم قاصحه، معلقه صغيره، وانا الكبار معلقه كبيره. تبارك الله، وحلو ماشي حار، يعني الحمد لله. وداك التخت اللي بقى الفوق، هذاك كناكلو بحال جاي بحال الكونفيتور. هذيك المعلقه كناكلها من مورا مثلا الفطور، ولا من مورا الغداء، ومن مورا العشاء. تنسى عاد نبدا بهذه ان شاء الله. وهذا احبتي، ها نتوما شفتوا، يعني الحمد لله. ايوا مزيان. القصبه الهوائيه، الريفريادو اللي ضربوا البرد، يعني كلشي ديال الصدر، يعني الحمد لله. يعني مفيد جدا، يعني وصفه فعاله لهذا الاخر، الضيقه ولا الربو. نعم. والقصبه الهوائيه، يعني كلشي اللي تيتعلق بالصدر، التنفس. ايوا هذا الشيء اللي كاين احبتي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم وللمسلمين. الله يشفيكنا ويشفيكم ويشفي مرضى المسلمين اجمعين. الحمد لله. عندنا كلشي في القران، العسل والبصل مذكورين، والسنه النبويه يعني الطب النبوي تبارك الله فيه الكثير، غني يعني بالوصفات التقليديه. والانسان يرجع للتقليد، يرجع للاصل. نبقى حنا غير ندوغ المواد الكيماويه، كنقتلوا نهلكوا الاخر، سميتو الاخر، الكليتين ثم الكبد. نرجعوا للمواد الطبيعيه اللي ما تقتل، ما يعني اللي ما زعما تنفعش، راه ما غاديش تضر. والحمد لله هادو البصل والعسل راه ما يضروش، الحمد لله. ايوا هذا احبتي تبارك الله عليكم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.